متابعينا، كما كتشوفوا معنا استنفار كبير في هذه اللحظات هذه ديال خروج مصطفى الخصم. كما كتشوفوا معنا في هذه اللحظات هذه سي مصطفى. سي مصطفى، سي مصطفى، شنو ممكن تقول سي مصطفى مع التصريحات اللي درتيها؟ الناس كينتظروك في ال live، اكيد اكيد سي مصطفى، الناس كينتظروك، الناس بغات تعرف شنو كلمة الجمهور ديالك سي مصطفى. هذا هو المهم. وشوف، شكرا، انا غير نشكر الناس اللي دعموني واللي كيوقفوا معايا واللي جاو دابا. شكرا بزاف، شكرا. في مخرجات سي مصطفى. يعطيكم الصحة. كاين مخرجات ديال غادي ندير معاك وعد وعد، غادي ندير معاك وعد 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 وعد. تفرج. الله يحفظك. واش انت فرحان؟ واش انت فرحان؟ واش انت فرحان سي مصطفى؟ شكرا بزاف. حب كاع المغاربة. حنا كتشوفوا متابعينا، قلنا لكم بطبيعة الحال. الله ينصرك. السلام عليكم متابعينا، كما كتشوفوا معنا استنفار كبير. حاولنا ناخذ تصريحات من عند مصطفى الخصم، ولكن شفتوا معنا الطريقة اللي خرج بها، يعني استنفار كبير هنا شوفوا معنا هو مصطفى الخصم، هذه الطوموبيل اللي غادي بها في هذه اللحظات. اخلاق ما شاء الله. متابعينا، هذه هي الاجواء كما كتشوفوا معنا، وحاولنا نقربوكم كما شفتوا معنا في كل الحيثيات ديال هذه القضيه، الا اننا ما استطعناش ناخذوا تصريح من عند مصطفى الخصم اللي رفض انه يعطي تصريح. قال لك كنشكر كاع المغاربة ومن بعد ان شاء الله بحول الله نعطي تصريحات. هذه هي الاجواء متابعينا هنا امام المحكمة الابتدائية بمدينة صفرو. كيقول انها الامور تمت تسويتها، وان شاء الله بحول الله غادي ناخذ من عند المحامي ديالو اكيد، سي عمر حلاوي اللي غادي يقول لنا شنو اللي كاين في هذه القضيه. غادي نمشيو نشوفوه. متابعينا، يعني اسمح لي، اسمح لي اخويا، الله يحفظك، اسمح لي، اسمح لي اخويا، الله يحفظك. سير سير. اسمح لي، اسمح لي اخويا، خويا اسمح لي، الله يحفظك. اسمح لي. شهرين من الان هذا هو قرار النيابة العامه. شكرا لكم، شكرا للسلطة الرابعة. سي عمر، سي عمر. اسيدي. خليني معاك كلمة. انت ديما كتجي لوحدك. لا، لا. اسيدي. المتابعين ديال شوف تيلي الان معكم في هذا البث المباشر. مرحبا. كيتسائلوا على المخرجات، شنو كان الان من خلال انا كنقول لكم ان القرار ديال النيابة العامة، المخرج الوحيد هو قرار النيابة العامة بتاجيل البت او تاجيل ابداء موقفها الى حين فسح المجال للسي مصطفى الخصم ان يدلي بالاثباتات الضرورية بشان تلك التصريحات التي ادلى بها. يعني نحن نعلم انه ما قام به هو الجهر بالحق ليس الا. ما قام به مصطفى الخصم انتم تعلمون انه الجهر بالحق ليس الا. هذا الحق سنبسطه امام النيابة العامة وستتخذ القرار على ضوئه، لانها مخوله باجراء المتابعات، ماشي في حق مصطفى الخصم وحده، في حق جميع من يرتكب جرائم. ولا شك ان في تلك الاقوال التي قال بها مصطفى الخصم جرائم ارتكبت من طرف الغير، نحن مطالبون الان باثباتها، وستتخذ العدالة مجراها في مواجهة الجميع. لا وجود لاي كفالة طبعا. سي مصطفى الخصم اطلق سراحه وهو حر بدون كفالة وبدون لا كاين لا 5 المليون ولا اي تدبير، هو حر كما كان وسيبقى حر. فوقاش جات؟ فوقاش اول جلسه؟ من دابا شهرين غنلتقي بالنيابة العامة من جديد. شكرا لكم. انا جد مسرور وجد فخور بالعدالة ديالنا وبالنيابه العامة التي اخذت الامور برويه وباتزان وبحكمة. التضامن ديال المغاربة. هذا هو اللي كان عنده مطلوب، المطلوب ان يفسح المجال للسي مصطفى الخصم ان يثبت الاقوال ديالو وما قاله بشان التلاعبات التي كما تعلمون كما قلت لكم هي حديث الشارع وحديث العادي والبادي ولا يمكن التستر عليها. شكرا لكم. شفتوا معنا متابعينا هذا تصريح ديال المحامي ديال مصطفى الخصم السي عمر حلاوي اللي قال انه من دابا شهرين ان شاء الله بحول الله غناخذوا من عنده التاريخ فوقاش ان شاء الله بحول الله التاريخ ديال الاجراء ديال اول جلسه غناخذوه معاه ان شاء الله بحول الله. غادي ياكد لنا فوقاش اول جلسه. ديال اللي غادي تحدد ديال مصطفى الخصم. متابعينا، هذه هي الاجواء هنا من امام محكمة الابتدائية بمدينة صفرو. كل المغاربة كيأكدوا على التضامن ديالهم. متابعينا، بارك الله فيك، بارك الله فيكم. متابعينا، كما شفتوا معنا.